مزيان تكون كتحلم وباغي تحقق شي حاجة في حياتك، ولكن اللي ما مزيانش تكون عاطيها غير للناس وما كتقاشش على الاهداف ديالك. الا بغيتي توصل للحلم ديالك ضروري ما تفيق من النعاس وتحط جهدك كامل باش توصل ليه. كاينين جوج ديال الانواع ديال الناس في الحياة. النوع الاول كيبقى يحلم كثر من القياس وما كيطبق والو باش يوصل ليه، وكيبقى حاضي النوع الثاني اللي كيفيق قبل من كل شيء وكينعس هو الاخر، حيت عنده هدف خدام عليه وعنده خطه متبعة، يوقع اللي وقع كيبقى خدام عليها، ما كيهبطش يديه، كيخدم عليها بالنهار بالساعة بالدقيقة بالثانية. المهم ما كيتفاكش على الحلم ديالو حيت عارف راسو غادي يجي النهار اللي يوصل ليه. وانت اشنو كدير دابا؟ واش انت من النوع الاول ولا النوع الثاني؟ واش كتقاتل كل صباح باش توصل فين بغيتي، ولا كتقول حتى الغدا ونبدا غادي ندير من بعد قربت نبدا؟ كتخطط باش تبدا وما كتكملش في الخطة ديالك، سيمانه كتسمح فيها وكدير خطه جديدة وكتبقى دير في الخطط اكثر ما كتضرب شماره وتخدم. اسمع، خصك تعرف باللي ما كاينش شي حاجة سميتها اجل في قانون الناجحين والاقوياء. كاينه حاجة وحده، طبق طبق طبق، خدم خدم خدم، حيت هادشي اللي كدير فيه دابا هو اللي غادي يحدد شنو غادي تكون من هنا العام او عامين. واخا تفشل مرة وجوج وعشرة، بقى خدام، ضرب تماره، سمح في النعاس، شحال بقيتي ناعس، اشنو استفدتي وشنو درتي؟ عرف باللي الفشل ما هو غير ساروت الباب النجاح، وضروري ما تدوز منه باش توصل. مستحيل تاخذ نتيجة بلا ما تدفع المقابل، بلا ما تقول انا خدمت ودرت مجهود وما وصلت لوالو. مستحيل. جلس مع راسك وسولو شحال خدمتي على الهدف ديالك من ساعة في النهار، شحال اطول مده كملتي بلا ما تحبس، شحال ديال الالام تحملتي، شحال من مرة قال لك عقلك وقف وتحديتيه ونضتي، شحال من مرة فقتي من النعاس بحال الوحش ما سمعتيش للجسم ديالك اللي كيقول لك باقي فينا النعاس، شحال من مرة سمعتي في اشياء بسيطة وتافهه وركزتي على خدمتك وعطيتيها وقتك وصحتك وما سمعتيش لصحابك اللي باقيين باغيين يلعبوا ويخرجوا ويتفلاو. كلشي كيقول خدمت بزاف، ولكن الحقيقة الا جيتي تشوف اللي خدموا ضربوا شماره ديال بصح فين وصلوا، ما غتلقى راسك ضرب شي حتى الربع اللي ضربوا. فيق صاحبي وتقاتل باش تفرح والديك وعائلتك وتخليهم مفتخرين بيك، باش انت ترضى على راسك واللي وصلتي ليه. قديمة جيعان، عمرك تشبع من الخدمة ولا تقول وصلت ولا تقول غنحبس. ركز، عطي جهدك كامل، ما تخش، وعرف بلي الله ما غاديش يخيبك وغادي يعاونك الا درتي السبب، وعرف بلي التركيز والمجهود كيساوي النجاح. نوض تخدم فاش كتسنى.